صح ولا لا؟ ممكن صح ولا لا؟ ما ادري. والله ناسي. انت لو تسالني عنها مش ما ادري. من بغاه كله خلاه كله. الظلم كلمة ثقيلة شوي. ممكن كلامك ما ترى ما يعني واقع وحق إذا استخدمناها صح. ما في قساوة. لها أبعاد أحياناً تنفهم غلط. شوف يا سلمان، لا تسأل عن الأشياء هذه، بس عمرك لا تستخدمها عشان تخفف ضغط أو تخفي حق. قلبي مو معي والله، ما ضايع كله مشوش. عمرك لا تقول إنك مظلوم بدون سبب. والله يا هدى ما أدري يعني. وإذا فعلاً الظلم يسبب لك قلق، لا والله شوف سويت اللي علي وزيادة. لازم تعرف شلون تكون في موقف قوة مو موقف ضعف. صعب. لا صعب، ما نقدر والله. وأسوأ شيء إنك تعيش دور المظلوم وأنت العكس. شنو نعرف؟ أرد؟ شنو نشوف؟ محركات مثل ايش يعني؟ شنو نسمع؟ الكلام هذا غير صحيح. ومو كل شيء نقدر نقوله في الحال طبعاً. ممكن. مين؟ ما ادري كيف؟ بس تحفظ. ولا بنقدر نسكت عن كل شيء. خليك شوي ها. شنو؟ يعني تزعلين الناس اللي كنت. لا ترى للحين ما وصلنا للي زعل صدق.
انا ما ذبحني الا الطله اللي كذي، هاي اللي ذبحتني. ما تتفقين هذا عاد إيه؟ يعني لا تقولين الاحمر. غلط. حرام عليك مخلد، حرام. ايضا قادم الوحش من المسار الخارجي في معرة بقيادة عبد الله الراشد. هل يواصل الريتن؟ هل يواصل الريتن؟ 100 متر الحاسمة. الوحش بدأ ينقض، الوحش بدأ ينقض، الوحش ينقض. الوحش ينقض، الريتن من المسار الداخلي. لحظة تحديد مصير، صعبة بس تسوى، خطرة بس عشان نوصل لها لازم نعرف قبلها ايش صار أكيد. لما قلت لكم لحظة خضراء لأن الشوط أخطر منها، والحين بس بتعرفون ليش. مستحيل نقدر نقول ان من بيفوز في هذا الشوط. أقول لكم ليش مستحيل؟ لأن كل واحد فيهم مثل ما بنلاقي له السبب إنه يفوز، في نفس الوقت بنلاقي له السبب إنه يخسر. والله أنا أشوف فيه راسين يعني بينهم الشوط، سوفت شور والوحش. وحتى هالاثنين صدقوني صعب نجزم من الحين. في هالشوط في اللي كان في درس لازم يتعلمه. هاي درس من اخر سباق. انا اعلم دروس، انا ما اعلم. لا، كان في درس لازم تتعلمه، يعني المفروض اليوم ما تقول لي عقب السباق خيلنا سكر على خيلنا. لا ما شوف، الخيل دائما الواحد يجتهد، لأن ترى المرحلة تنتهي من البادوك خلاص، مرحلة المدرب. ظروف السباق يعني ما تدري، بعدين الخيل نفس الطفل ما تدري ايش داخله، لو يشتكي ما تدري شنو. يعني بتقول لي من اخر سباق ما في درس تعلمته؟ شلون درس تعلمته؟ سباق اي سباق؟ السباق اللي اخر مره كان مع الوحش. ايش دعوة؟ ما كان سباق ينسي ترى. بدأ بالطيران، أتاهم الوحش، قادم بالنباوي، الشعار الأحمر بكل أريحية. انزل، ما لا تسوي لي كذي. ايش قلت؟ قلت الوحش ما بيأدي، ها؟ الحين تعال برا. ركب عندي راسين يعني حظوظهم كانت انا متأملين فيهم، لكن تعرفين ظروف السباق، لكن ان شاء الله اليوم يكون لنا حظوظ زينه ان شاء الله. على اساس تعرف وين صارت امورها والله طيبه؟ ان شاء الله الحمد لله. ان شاء الله اموره زينه ان شاء الله. ان شاء الله مالتك ما تطمن. لا ليش؟ يعني كنا ستار فونز نص ونص. لا والله ان شاء الله انه مستعد وجاهز ان شاء الله. 100%؟ باذن الله ان شاء الله انه 100%. يعني لأن إذا مو 100% ترى ينسى إنه حتى يكون في الميزان. الغريبان بالاسم مو بالخيل. الاسم مو بالخيل، بس نشوف الخيل ونشوف الاسم كله يعني. لا كلهم زينين اللي داخلين، يعني كل واحد لها يعني ستايل معين في السباق. بس انت غيرت علي الميموني من اركتيك ساوند لأليكس، حط بالنا عليه اكثر ولا لا؟ والله لا إن شاء زلت الله. بتقول لي ستار اوف وينز. تتوقع يركب ستار اوف وينز؟ والله ما ادري. علي الميموني بيركب ستار اوف وينز اليوم. اوه بدلت؟ بدلت. ليش بدلت؟ تبون الصراحة غيرت رأيي، ما أحس مهم تعرفون ولا مهم أعرف، لأن إذا فكرت وقلت إنه نحصر الشوط بين أربعة، بنقول مثلا سوفت شور، الوحش، انريتن وستار اوف وينز، أربعة. ريتن تتفق معي في هذين الأربعة؟ خلوا الوحش على صوب شوي، هو حالة خاصة بالنسبة لي، وخلونا فيه الريتن، جود سبيد، سوفت شور. ايش فيهن؟ اي ما زينهم. كلهن ان شاء الله زينتهم. لا، دخولها الثلاث في إنه، بس لا تسألوني الحين لأن ما عندي جواب غير إنه آخر مرة عبد الله السعيد ما شارك سوفت شور، تذكر؟ يوم يكسب الوحش ويجي ثاني الريتن، شفناك فضلت انك ما تشارك بسوفت شور عشان الريتن يكسب. الظاهر انه هو حزتها كان واثق من انريتن. لا مو المقصد هذا هالمرة يمكن اتوقع عبد الله سعيد فضل الريتن يكسب ويريح سوفت شور. اليوم كم مشاركين؟ اليوم شاركين 3 روس. له راسين.
يمكن ما في لا كلام. هذا اسطبل غير. اي بس في نهايه المطاف هو اللي يدرب لهم اثنيناتهم. اي صح، عبد الله سعيد مشارك في افروز. ايش دخل عبد بس مو معناتها انه يتحكم فيهم ويشارك ولا ما يشارك. هذا اسطبل يختلف. هذه اعتقد المدرب عبد العزيز الموسى هو اللي يفيدك اكثر. بس ما له شغل يعني مع اي طيب مو مشكله. ما في مشكله. اغلب المدربين الحين عندهم خبره بس هو معنا مساعد يعني هو مدرب. عبد الله سعيد اللي يدربهم ولا لا؟ فهمتوا ولا لا؟ ما عليه، الموضوع شائك شوي، وإذا ما فهمتوه أنا الحين ما بشرح لكم إياه. كل السؤال كان هل كانوا ذاخرين سوفت شور لهالسباق ولا لا؟ اتوقع هو يعني مستواه زي مره سوفت شور. بس أنا الحين أبغي أعرف رأي عبد الله سعيد في هالثلاث. اشوف بالتمرينات الصباحيه افضلها ان تقريبا جود سبيد. اوه يعني ما انت مدخله عشان شيء بهالشوط، مدخله عشان جود سبيد يكسب. مدربه يعني. ايه هالكلام ترى خطير، يعني شنو؟ يعني نغض النظر عن سوفت شور ونريتن الحين؟ لا بالعكس، لا حصاني اذا لو ما سوى شيء لا هو راكب مع خيل اقوى منه. مستوى الحصان هذا مستواه. نعم ما فيه هذا مستوى الحصان بيكون يعني ما نقدر نطور اكثر من كذا. وريتن هذا مفاجاه عليهم ممكن. ليش نريتن يكون مفاجاه؟ لأنه ركض أول مركض 2004 ما ركض زين، المركض الثاني جاء ثاني صح؟ اي يوم يفوز الوحش جاي ثاني وراه. جاي ثاني قبلها ركض 2004 ما سوى شيء. بس كان الريتن اوكي صح. واعتبر حصان زين بالطائف، يعني بالطائف ركض زين. ما ادري، ما احس اصلا اذا ان ريتن فاز بيكون مفاجاه. ليش مفاجاه؟ مو مفاجاه. والله شوف هي يا ثاني ورا الوحش معناته مو مفاجاه، معناته لازم هاي السباق يكون قدام الوحش اذا تطور. الوحش لا تشوفوني ساكتة عنه، أنا بس متوترة شوي لأنه احبه وايد. الله كل ادعي له. مو بقادره ارشحه بقلب قوي. ما عندي قلب ارشحه. حظوظ الوحش قلت بعد دخول سوفت شور. اتوقع هو يعني مستواه زي مره سوفت شور. افضل من الوحش. سوفت شور قوي بس ما المعطيات تقول تروح للوحش. يعني عنده حظوظ كبيره، يقولون هذا حصان كسب نص طول وانضرب من سوفت شاور نص طول، بالضبط. يعني الفرص متقاربه ما في. انا خوفي ستار اوف ونز اللي يغلب شو اسمه، اللي يغلب الوحش. جدير، حصان جاي ثالث في كاس الملك من كاس العالم، حصان جدير. على الرغم من إني ممكن اختار اضعفهم واقول اضعفهم ستار اوف ونز. ممكن كلامك ما ترى ما يعني. بس بعد اخاف ستار اوف ونز يغلب الوحش، واخاف فعلا فواز هو اللي يتحكم في الشوط. ان شاء الله بتحكم ان شاء الله. من الالف الى الياء. والله للياء ما ادري بس خلاص. من الالف ان شاء الله. ولا تنسون إنه نشوف الأحمر عنده 3 أوراق، فواز الغربان 3 أوراق، بعد السماوي عنده ورقتين. فواز عنده 3 رؤوس واحتمال يسوي اللي انت تقولين عليه، يتحكم. ليش لا؟ بالضبط. واللي خرعني اكثر مو هاي الشيء، اللي خرعني اكثر انه هو مو بخايف من الوحش. هو يعني صراحه سوفت شور انا خايف منه صراحه. وجهة نظر محترمة، وجهة نظر محترمة، ودقائق وتشوف النتيجة إن شاء الله. لا ما اقدر انطر. في الحين هذا صرتي أنت أعظم من فتحت البوابات لاندفاعات جياد وافراس الثلاث سنوات فاكثر بمختلف درجاتها، متنافسة على كأس نادي سباقات الخيل ومسافة 2400 متر مسافة الميل. لا تنسون ركزوا معاي على 4: الوحش، سوفت شور، الريتن، وستار اوف ونز. هذه الصورة الجميلة لهذه المنافسة الجميلة بقيادة بلو بيرد كاستل وأيضا بيرشيان مون في مهمة. اعتقد الوحش اليوم ينتقم. ممكن، ليش لا؟ ممكن لكن ترى الخيل قوية الشوط. حتى هيبو يعني ما ينسى خيل بطل كاس العهد، حصان ممتاز. أنا هيبو نسيته وما بنشوفه إلا إذا سوى شيء الحين يخلينا نرجع نذكره. وحيد للاسطبل المنقوش يتقدم في هذه الصورة للمركز الأول. اقول لك انت نسيت من؟ بيرجن مون. شو اسمه؟ بيرجن مون الأحمر. هم حصان هذا طيب يعني. ليش نسيته؟
والله ما نسيت. برشمون بيخدم الاسطبل الاحمر. قد يكون تكتيكي. حصان ريته 100 يكون تكتيكي للوحش. الكاس مهم، اهم من الريت بالنسبه لاي اسطبل. عاد هذه ما اقدر اختلف عليها. والريتن وين راح يكون؟ والله اسئلتك ماش تخوف يا اخوي. خيل واضحه قلت لك اياها. الريتن، الوحش، سوفت شور، هيبو، هذه وستار اوف وينز، هذه المرشحه يعني من الخمس مراكز الاولى. بس هذه ما نقدر نتفق عليها. صح فواز قاعد يحاول يسيطر بس في لحظة ترى. الثالث والاقتراب أيضا من بقية الأسماء في شوط النفس الطويل. حصانك يمشي وسط الخيل. 400 متر، هذه الصورة الجميلة. وستار اوف وينز شكله بيطلع من المنافسة حتى أسرع من المتوقع. ممتاز. وجود علي معاه بيغير شيء من فرص ستار اوف وينز ولا لا؟ والله شوفي علي خيار كم ممتاز. النسبة؟ شلون غير؟ كم النسبة اللي بيقللها من فرصة الفوز؟ لأنه مع علي. علي ممكن يعني كاميلو إذا عطى ستار اوف وينز 80% نسبة للفوز، علي ايش كثر بيعطيه؟ 75%. يعني شيء بسيط. زين. بنكمل وكسبان عليه. ما أدري، ما أحب لين نقط كل شيء على الفارس، في حين إذا بتشوفون معاي ستار اوف وينز ما أحس عنده وايد ترى. بس الغريب إني لما تكلمت عن من أضعفهم مستوى، أنا اخترت ستار اوف وينز، أنت بتختار من؟ تعرفون اختار من؟ الريتن، ستار اوف ذا وينز، أي واحد فيهم اختار. الريتن تختار صح؟ الريتن. اوكي. مو يكسب تجيني تدوريني وين الغريبان. أكيد بايو دورة، ليش ما دورة؟ الأسماء قادمة مشاهدينا الكرام، ستار اوف وينز قرب الأزرق. وتعرفون بعد لازم أدور من؟ جادز سبيد. وينه؟ أفضل الخيل اللي قال عنها عبد الله سعيد، وفوق ذي كان يقول هاي انه يمشي جود سبيد جدا. بس صدق اللي قال جود سبيد ما اقدر يعني 2000 يمكن بعيد عليه شوي. يقوم اليوم. يمكن يقوم ويخدم لاخوه. بس ما تتوقع يواصل؟ لا ما يواصل. ما أعرف شلون إحنا صدقنا أصلاً، ما كان منطقي ترى، بس أنا تحليلي يقول إن عبد الله سعيد قال. شوف بالتمرينات الصباحيه افضلها انه تقريبا جود سبيد. بس عشان يطلع نفسه من بين سوفت شور والريتن ومن بين عبد العزيز وعبد الله. هذه رأيي، يمكن صح ويمكن غلط، الله أعلم. بس أعرف اللي بيصير الحين ما يتحمل رأي، ما يتحمل كلام، ما يتحمل. يتقدم بقوة مع 300 متر الأخيرة، أيضا قادم الوحش من المسار الخارجي في معرة بقيادة عبد الله الراشد. هل يواصل الريتن؟ هل يواصل الريتن؟ 100 متر الحاسمة، الوحش بدأ ينقض، الوحش بدأ ينقض، الوحش ينقض، الريتن من المسار الداخلي، الوحش على خط النهاية ينهي هذا الجدل ويظفر. قف قلبنا الواحد. انا وقف قلبي وراسي ورجلي. والله. الاخ عبد الله بن مشرف ما فيها. اي نعم، يستاهل ابو فيصل، وبارك له عبر شاشتكم وعبر برنامجكم. لا والله لا الله يحييك، انت دمك احمر. الامير بندر لا. عاد الأمير بندر اللي صج ما نعرف أي لون، بس صج من كان أصلاً يقدر على وحش الأحمر اليوم؟ تعرف ليش صدق هو كفو؟ لأنه أول اللي قاعد يتطور ويثبت سباق عن سباق إنه مستواه ثابت وفي تصاعد. من هو؟ الوحش. في أحد كفو اليوم غير الوحش؟ لا طبعا، هو اسمه الوحش، لكن اليوم وحش. أنا سميته الوحش من زمان. الوحش. لا انت عشان تحبين المصارعه. هو الوحش. هو الوحش. تعرفين الطير؟ هو وحش. هو وحش اليوم. وحش. وحش. الحين تخلوني اسميه الوحش ولا خلاص اغير؟ لا سمي على كيف. اسم على مسمى، وهو يستاهل الاسم هذا. يستاهل. وحش ومدربه وحش. بس لا تتمللون لأن بتسمعون اسم الوحش وايد الحين. لأنه هو صدق باين إنه هو وحش في السباق بسبب اللي صار. لا كفو على الوحش، كفو على عبد الله مشرف، وكفو على كل طاقم الوحش اللي سواه اليوم. مو سهل، يعني انه هو قدر انه هو يوصل في اللحظه الاخيره على الرغم من اللي سواه فيه عبد الله الراشد. يعني ترى مو كل حصان بيصمد. احيانا يا هدى في اخطاء غير مقصوده في السبق. كيف؟ بشرح لك طريقه. انت عند ال 200 متر الاخيره الحصان لما يكون على اخره على طول يوقف، ينتهي، ما يقدر يكمل. لكن اذا صار حصان قوي زي الوحش اليوم ما يهمه، حتى لو جاء مضايقات حصان جبار قوي يكمل، فما اثرت فيه. خيال
ما عاد فيه الشعور والسيطره على فكره. زين، في الكرباج كان في يده اليسار اللي هو عبد الله الراشد، فهو يبغى الفوز، لكن مع يسوق الحصان باليسار، الحصان وش يصير عنده؟ لانه تعبان الحصان، قده خلاص في مراحل التعب يطلع برا لا شعوريا، وهذا طبيعي، الخيل لما تتعب تطلع برا لا شعوريا. شوية انا ما اوزن كلامي عليك، انا اقول عرضي كلامي على اهل الصنف. اذا قالوا هذا الرجال ما قال كلام صحيح، ما حد قال انت ما تقول كلام صحيح، بس انا ما اتفق وياك. انا اقول لازم يكون مركز. ما تتفقين؟ غلط مقصود غير مقصود غلط. ما تتفقين، هذا عاد راي. يعني مو راي لا، هذه سباق ما فيها كان يقصد ما كان يقصد. نادوكم اللجنة؟ نادوني بس ما ادري وش. تتخيل ان اليوم الوحش زين ما قدر انه هو يصمد ويروح. اي طبعا لانه طلع برا. ما عبد الله الراشد الا ضايق. غلط. انا اقول انا ما قلت انه مو غلط، لكن هل هو غلط مقصود؟ ما نعم. ما ندخل في لا انا ما عبد الله الراشد يتحمل مسؤوليه كامله. طبعا انا اكيد كنت ابغى اسال عبد الله، بس تعرفونه دائما معصب وما يحب يواجه. قال لي انا بس كنت بقرب لك يعني، ما كنت ابغى اضايقك. قلت له خلص السباق لحظات ثواني يعني. وين يقرب لك شوي بغينا ندخل على المنصه. مو مشكله ايه مو مشكله. لا انا شفته مقرب وتقريبا قدرت الخطر اللي راح يجي، فان شاء الله ما فيه خطر تقريبا. ايه خطر ايه، بس ما هو بالشكل اللي مره، لانه جاء على جنب. لا تقيسها كذي، قيسها ان الوحش كان كفو وبيروح. لا انا لو ما اعرف انت عرفت تتصرف. لو ما حصاني لو كفو غيرك وقوي لو غيرك لا بوقف دف فهمتني؟ ليش اقول لك انه غلط؟ صحيح غلط. عبد الله الراشد يتحمله. انا ما اتوقع، انا اقول خيالتنا عندهم اخلاق عاليه ولكن تصير اخطاء غير مقصوده. والخطا وارد في السبب. نفس اللي حصل اليوم حصل امس، حصل الاسبوع اللي راح، حصل امس وما كان في لجنه. حصل كذا اسبوع، يمكن لان امس كان بعيد شوي. شوفوا انا كنت باسكت، بس انا اصلا ما ابغى اسكت، وانتم ما تبغوني اسكت، صح ولا؟ اعطوني الحاله انا. الفارس كان ماشي دربه سيده، ما في قدامه شيء، ما في قدامه احد، ولكن التفت على اللي وراه وغير مساره ودخل على اليمين. شاركونا بشعار الامير فيصل. يبدو ذلك. شاكي مع عنان العز، شفناها. شاكي وعنان العز شفنا احنا الكيس. يعني احنا لما شفنا الكيس ما فيها حاجه فعلا اقول والله. لا حرام عليك مخلد، حرام. لو حرام مرتين، انا اقول لك لو حرام مرتين. اللجنه اللي شافته ما فيه. شوف كذي طل اوكي وغير مساره. ليش شوفي ليش غير مساره؟ انا ما اقدر. ليش يغير مساره؟ اسمعيني قدام ما في احد. انا عندي حصان الحد في سباق الحرم من كاس، حد نام عليه نايف العنزي، وحصان الثاني كسب. وجيت اللجنه قالوا لي اللجنه صح تعمد. قلت طيب شنو عقوبه؟ قال وقف اسبوع. طيب هذا حرمنا من كاس جروب، حصاني جاي متجه ياخذ الكاس. ونفس الشيء حصل الخيل واجد الامور هذه. انا كلمت اللجنه انهم يغلظون العقوبه، يعني بدال اسبوعين يتوقف شهر شهرين، خليه يتادب الخيال. قدام ما في احد. الخيال من حقه، الميدان مفتوح قدامه، هذا من حقه، ما انا مقدور لا تغيره، ولكن احنا ننظر هل فعلا انت الطرف الثاني هل تضرر؟ ايه هذه شغلتنا احنا، لو تضرر احنا ناخذ الكلام هذا، ناخذ الاكشن، بس احنا كلجنه ما وجدنا ان فعلا الطرف الثاني او الخيال الثاني متضرر من الكلام هذا اطلاقا. انا ما ذبحني الا الطله اللي كذي، هاي اللي ذبحتني. اقول وعيد، احنا لجنه سباق وتحكيم، وممكن اذا عنده المدرب او الخيال نقطه معينه في اي قرار عنده 48 ساعه للاستئناف، يقدر يستأنف. ولجنه الاستئناف لا ما احتاج، الشوط كان واضح. كنت انا علمت، انا لما قلت لي شاكي شفته واعرفها. ما يصير ارجعي لها وشوفي. رجعت شفته مليون مرة. احنا رجعنا لها
يعني على الاقل انا ابي اسمع تبرير الفارس، دربك قدام سيده، ليش تروح يمين؟ احنا نقول لك هذا اللي حصل. ليش؟ احنا نقول اللي حصل. خلنا من الشوطه ما صار في شيء، انت الحين ما بتسال زين انت تتابع الريس، دربه قدام ما في شيء نظيف. احنا نشوف اصلا بروحها هذه اللي هني تاخذ من الحصان، كم تاخذ منها؟ احنا نشوف ان انت تميل بعيد تاخذ من الحصان بعيد. ما اقدر اقول لك انا على فكره انا اقدر اجلس انا واشوف الشريط واشرح لك، بس الكلام هذا ما هو قرار بخلد، هذا قرار اللجنه تشوف الكلام هذا وتقرر عليه. ما وافقتني، هذا شيء راجع لك، يعني شيء راجع لك. ازعجني الشوط، شيء راجع لك يعني. ازعجني انه ما كان في لجنه تقول لي ليش سويت كذي. اللجنه شافت الشريط وعادت الشريط مره او مرتين وكتبت فيه وعملت في المحضر وموجوده في المحضر، كل شيء موجود في المحضر. محضر اللجنه موجود، كل شيء موجود. مو مهم انه يكون كل شيء موجود، المهم ان هذه الاشياء اللي تصير تفتح مجال للناس تقول اوه لانه نايف ولان الاسطبل الاحمر فما كان في لجنه. اعرف هذا الكلام تخافون تقولونه في العلن، واعرف الحين بتقولون شو تقول هذه الحين، بس ترى اذا ما قلناه ما بنعرف نواجهه بعدين. لا تقولين الأحمر ولا تنسبينه المدرب، هذا تصرف خيال. يعني اليوم أنا اللي مال علي الأحمر، خليني أكمل كلامي. خيال الأحمر اللي ميل علي اليوم عبد الله الراشد، أروح أنسب اللفة هذه لعبد الله السيف أو مساعد مدرب عبد الله سعيد؟ هاي فريق عمل متكامل من حصان من مدرب من خيال. مستحيل ما يمشيكون فريق عمل. من خلالك أنا ودي أرسل رسالة قول إنه يا جماعة يا مدربين يا خيالة، إذا صار في أي احتكاك أو أي تداخل في النظام يخدمك، تقدر قبل ما توزن الميزان تبلغ مأمور الميزان يا جماعة أنا عندي اعتراض. الجماعة في الميزان يبلغون اللجنة يا جماعة ترى الحصان الفلاني أو الحصان أو الخيال الفلاني معترض على الخيال الفلاني. وايد بيكون الموضوع حساس إنه هم يجون، فهمت؟ يعني لو مثلا ليه طيب ما يجي؟ ليش ليه ما يجي؟ لأن الخيال بيتحسس إنه والله مثلا مثلا اللي صار أمس الأحمر اللي دخل على الفارس اللي ورا بيحس انه هو والله قاعد يعترض على الاسطبل الاحمر، انت تعرف انها هي تقاس بهاي الامور هني. بس ما هي صح، هذا ما هو صح. بس هي تقاس كذي، لن تخدم رياضه الفروسيه، المفروض فعلشان كذي لازم تكون مسؤوليه لجنه مسؤوليتنا ان هي اللي احنا نشوف. سعد بن مشرف عنده كلام بس بتسمعونه بعدين. بس صدق كفو على الوحش اللي على الرغم من اللي صار قدر انه هو يعني كفو على الوحش بطل، والحمد لله الله وفقه. اكو قال الوحش سماه نفسه عشان تفهم ولا هو الوحش. اوكي بس سموا الوحش عشان ابشر نجيب حصان ثاني نسميه الوحش. لا ما يصير، الوحش واحد وما ودي اخرب هاللحظه اكيد، بس فواز فص ملح وذوب. فواز غني عن التعريف، لا انا نسولف عنه ابو ناصر ميدان نسولف عنه اكيد، لكن انا اشوف حصان لو مدبليله بيجي افضل. يعني لو راكن الاسبوع اللي طاف وجاي اليوم على الكاس يمكن يجي افضل. انا اشوف ما قصر الحصان، عطى اللي عليه وما سوى، هذا خير. ما غلطت عليها انت في الشوط؟ اعترف. انا علمك ما في احد ما يغلط اكيد، ما لكن غلط وارد. غلط وارد. ابو ناصر مدرب حصان بعد السباق قاعد معاه وبيعلمنا كان غلطنا ولا ما غلطنا. بس انت ما تدري انك ما حسيت انك غلط؟ انا والله شوف اللي سويت اللي علي وزياده. بس حصان وقع. هذا اشيل حصان ظهري هذا. قلت لكم من البدايه الحصان ما في، وان ريتن ما نبغي نحمله غلط الراشد. سوى سبب، كثر خيره، الحمد لله سوى سبب، الحمد لله، تغير عن المركاض اللي راح 180 درجه. الحمد لله الحمد لله الحمد لله على كل حال. هذا من فضل عبد الله سوى سبق معي جدا جدا. عبد الله من الخيال الممتازين، ما يحتاج. وترى يمكن لو ما حد وكمل سيده كان ما صار فوتو فينش، كان يمكن قدر يسبق بفرق شوي، ما ادري. بس تعرفون اخ على من؟ شوف شور والله ان شاء الله الجاي افضل باذن الله. ليش تاخر؟ لا ما تاخر، ما قصر منصور، ما قصر والله عادي. اشهد عادل ما قصر، بس الحصان شوي. تقول تاخر ما قصر. تاخر جاء ثالث. تاخر الحصان قصر. ايه طبيعي، هذا الخير. تاخر ما تاخر، عادل مو عادل، ان الوحش ما ينقدر عليه، ونخلص السالفه ونسكر الموضوع. يواصل الريتن 100 متر الحاسمه، الوحش بدا ينقض، الوحش بدا ينقض، الوحش بدا ينقض.
والله الشوط خطير، فيه مولع وفيه شبلة كسارة. وبعد ايش فيه؟ أو بمعنى آخر لما نشوف الشوط شنو أول شيء يخطر في بالنا ونتم نفكر فيه؟ خنباري، شبلة كسارة، ولا مولع، ولا غيرهم؟ لا إن شاء الله مولع، أتمناها الأبيض أنا. على هالحال مولع إن شاء الله إنه يشعل الشوط ويكسب يونسنا ونذكرها نسك الأسبوع. يعوضنا شوي عن مثل الشر. يعوضنا، لا خير واجد أبشر. ترى إلى أن يصطبر الأبيض الخير هم الزينة إلى الآن ما بجت. يعني عشان تكون في الصوت توهم والخير قدام، وإن شاء الله متفائلين إن شاء الله. متفائلين في الكؤوس، متفائلين في الأمور الزينة كلها إن شاء الله. خلوني أغير السؤال شوي. خلونا نفكر إذا مولع بيقدر على من؟ شبلة كسارة مثلاً؟ اليوم فيها خير واجد من شبلة كسارة. من؟ وخنباري وجامي، خير قوية. الاعتماد على الله أولاً، ثم وخنباري ممتاز، الجامي حصان عنده مستوى جيد، إن ركض اليوم ممكن إنه يركض ويسوي نتيجة. بس المركاض هذا خنباري مركبين عليه خيال متمرن، مع العلم ان عبد الله العوفي هو الكاسب معها وحاصل عليها ثاني. ليش؟ شوف يا سلمان، لا تسأل عن الأشياء هذه لأنها من خصوصيات الاسطبل واستراتيجيته وسياسته. ترى السؤال عادي ومنطقي ولازم ينسأل، لأنه خنباري ومطالب بأداء وحالة مو من حال الباقي. لكن لازم نعطي فرصة للعيال الصغار ذولي حتى يطلعون. المسألة مي مسألة انك تفوز وبس، مسألة انك تفوز بأمر الله وتفوز بخيال زين. بنعديها كذي وبنفترض ان القصد مو شيء ثاني بس. اذا انا بحط بالترتيب ما احط في المقام الاول شبلة كسارة. جديرة انا ما اشوفها جديرة صراحة. لا ما اعرف شنو يسوون فيها. لا اشوف جديرة، بس انها في شيء غلط في شبلة كسارة. والله لا، هذا سؤال مدرب يمكن هذا خاص. لا حتى انت اكيد بتلقطها كذي، يعني كذي ينلقط حلون بسرعة. يعني يجوك شيء احد؟ لا اليوم اذا انت عندك فرس بتفوز بفرق اطوال، مو بطول واحد، اطوال، والسباق اللي عقبه بتيك مركز 11. هاي مشكلة الخيل تمشي مرة قدام. ثانية تفوز بفرق 16 طول وسباق ثاني. وين؟ كثير من خيل البريد تؤدي اداء مره فوقاني وترجع تراجع، يعني تراجع سيء، ثم تقول خلاص ما عاد مسوي شيء، ثم ثاني مره تجي لك. انت ما في مستوى ثابت، في شيء غلط فيها. هذا عادي، شوف المدرب اكيد انه يعرف، اكيد يعرف. لكن اليوم شوط قوي، ما هو بلعب. الله يوفقنا بس من صدقك يعني بتقول شبلة كسارة قوية؟ الاسبوع الماضي هي تفضل مقدمه وما كانت خذت الانطلاقه بشكل جيد. ما علي عاد، انت لما تقول لي كذي او تعطيني هاي الاعذار، قول لي بتخسر، بتي ثاني، بتي ثالث، بتي رابع، دخل الله خامس، يلا سادس، وين؟ صح كلامك، لا لكن يعني انا طبعا مدرب خيل عربي، عربي، انا مدرب خيل عربيه، فعلا كلامك انا على الخيل العربيه صحيح، لانها سمى بيس واحد، فلما انت شعبتها اللي هي مناسبه راح تسوي الشيء اللي انت قلتي، اما تكسب اما في الميزان. لكن لما ما اخذت شعبتها وعندها ظروف يعني مستعصيه قبل فتره ولا اخذت التدريب المناسب، وقلنا ان شاء الله لعل وعسى، غير كذا الفرس ترغب التدبيب، فركضت الاسبوع الماضي واليوم راكضه ونقول يا كريم يعني، بس برضو انا ما رشحها. 16 طول مو بشوي. لا 15 طول. 15 زين، 15 طول مو بشوي. مو بشوي. بس برضو التوقيت صح كلامك، لكن التوقيت يبقى توقيت الخيل العاديه اللي تركض، فممكن الخيل اللي وراها ما سوت مستوى. 2:47 هذا الشوط العادي. بس تعرف هي لأن شنو؟ هي تفوز سباق تخسر سباق، تفوز سباق تخسر اللي سباق. فات خسرانة بتفوز. سمعوا، تركيزنا الحين لازم ينصب على هالثلاثة، شبلة كسارة، خنباري ومولع. بس سمحوا لي أذكر اثنين بعد. درواس ايش يسوي؟ شوفه بعد شوي. وقف شهر يرجع اليوم؟ يجي ان شاء الله. درواس كثير. درواس مراكضه متراجعه بعد اللازكس؟ بعد اللازكس وما اتوقع انه، بس الله يرزقهم ان شاء الله. بس اللازكس شكله اثر عليه. اللازكس ياثر عليك. ليش؟ صالح شال حريل عكس درواس. وقت مين؟ وقت درواس ان شاء الله لحد الشوط تعال يبارك لي. كثير يا كثير، يكثر الفوز اليوم ولا كل يوم؟ اليوم وش جاي حسان؟ شلون وش جاي؟ يعني وش تتوقع انه يسوي؟ انا اتوقع انه يكسب التقديريه ان شاء الله. اوه
انا احب الفئه ذي هاني اللي يقول اليوم انا ان شاء الله بكسب، متاكد من حصانه وضامن. فتحت البوابات لختام أشواط الحفل السادس عشر، منافسة جائزة نادي سباقات الخيل التقديرية أطول المسافات في المضمار الرملي السعودي. وإذا قلت لكم إن الشوط اللي راح خطير، هالشوط يخرع. أتوقع بيكون حريقة، يعني شوط بيكون قوي صراحة. هنا نشاهد متوسطة السرعة 13 راس تتنافس على جائزة نادي سباقات. أنا إن شاء الله داخل الشوط وواثق إن شاء الله إني آخذ داخل الشوط والكاس هنا. على كثر ما أنا عاجبني كلام هاني، على كثر ما أنا شوي شاكة في كثير. كل صار سريع زين له. وش راح يمشي؟ ايش رايك تاخذ الخطه بدال الجوكي؟ لا اسالك انا. بس خلنا نقول يلا الصج للحين ما بدا. متى يطلع؟ يطلع ان شاء الله. لا طاح اللي قدامه بيطلع. لا طاح واللي قدامه يعني في 600 ان شاء الله. يوصل ولا ينضرب فنش؟ لا ان شاء الله يوصل ان شاء الله. هنا شبلة كسارة ابنة نمر بدر تقود السباق في متابعة من ناش إلى ثاني المراكز. متى يطلع؟ يطلع ان شاء الله. لا طاح اللي قدامه بيطلع. الثقة الزايدة يمكن هي اللي بتضيع كثير اليوم. من اللي بيطيح؟ يمكن معاه حق في شبلة كسارة بس. ان شاء الله انها ما يصير مأثرة من المغص القديم، وان شاء الله لان اليوم قياس، ان كانت ما تاثرت الحمد لله، ان كانت متاثره فنرجع نسوي فرمتها من جديد يعني يلا بعد شهرين ان شاء الله. من بيكون شوي اداء اسوء من الثاني بين هذين الثلاثه؟ والله مشكله الاصطبارات الكبيره يعني اعلاميا ما الواحد يحاول انه يعني يذكر شيء سيء، لكن اخو مباري ممكن يعني هو اسوأهم. خنباري اسوأهم. اكمل ولا؟ ينطلق إلى المركز الأول، هل سيضيف الفوز الخامس على تصنيف خنباري في هذا الشوط؟ ينطلق إلى المركز. ما يجي. سيطرة حمراء، قوة حمراء، حضور أحمر فاخر من الآخر. هنا خنباري يضيف الفوز الخامس. ألف مبروك للأحمر، ألف مبروك لسمو الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز. الفوز الأحمر اليوم أكلكم. وايد تزعلتوني. زعلتوني على مبشر. لا تزعلني، ما زعلناك. انا وش قلت خنباري زين. حزتها ما عرفت احزن على مولع ولا افرح الخنباري ولا اشوف الفرق بينهم وبين الباقيين. درواس. وبس رجع ان شاء الله يعني مؤشر زين. جاء رابع ولا خامس؟ على اهم شيء ان الجامعه وخيل زين. اهم شيء المكسب. شبه ها؟ روح له اخوك كساره. مو اخوي؟ ابو كساره. ابو كساره ايش جيت؟ خامس؟ وين جيت رابع؟ شالح يتوعدك المره الجايه. ما توعده هو. توعد مين؟ الكل مو بيتوعد شبلة كساره، شالح يتوعد الكل. وانا ما بقول من كان احسن ومن كان اسوأ، بس خيرتني بين ثلاث، قالت بين شبلة كساره وبين مولع وبين اخو مباري. من اسوأهم، ليس اسوأ الشوط، انتبه. مين اسوأهم؟ ايه فقلت اخو مباري انها اسوأهم، لكن الحمد لله طلع افضلهم، وبرضه انا كنت مرشح مولع جاء ثاني. بس مين كان اسوأهم؟ شبلة كساره؟ افرسي نعم. اعترف له صراحه، لكن ظروف على قولتهم مجبره. ما في شيء اسمه ظروف مجبره. على المشاكل اللي قالها عبد العزيز قبل الشوط انا متاكد ان افرسي مي بزينه، لكن برضو ممكن نلعب على ظروف الخيل الثانيه، ممكن الخيل الثانيه برضو عندها ظروف ما ندري. ما يصير نعتمد على ظروف، ما يصير. وبعد مولع اليوم كان المفروض يأدي افضل من هاي الاداء، ولا انا غلطانه؟ جاء ثاني. بعد كان المفروض افضل. لا جاء ثاني. في فرق. اول شيء جاء ثاني. ما اعطانا المنافسه اللي احنا نبيها. جاء ثاني، والحصان اللي سابقه ترى حصان سابق خيل مستوردات من الطراز العالي عندنا. ما تتوقعين انه خنباري حصان عادي. انا احكيك منطق وعقل. فالحصان ذا ركض اليوم ممتاز، ولكن اللي ضربه افضل منه مستوى. انا عديت قبل شوي قلت خنباري ما ينظلم حق حصاننا زين، ما ما شاء الله. مشى مع حصان من السرد وهو ماشي جنبه، اكيد انه اخذ. مولع كانه مأثر عليه تدبير. لا حصان اللي مشى معه. سو تبعت السباق حصان مشى ذبحه. اوكي خلينا نقول ان الجامي فعلا ذبحه، بس ترى مولع
عرف يتخلص منه، بس بعدين خلاص. وكاميلو ترى اللي ذبحه. Yeah. No. This is the race, you know. This is the race. When you want to win. You never think about the steer, about the. You only want to win. Now you're professional. You have to think. Yes, I forget. Because always I count. You know, I count how many times I steer, but this time I forget. صج بس طقتين زيادة بس ما كان يسوى ترى. بس الحين ناصر مصر ان الجامي هو اللي اثر عليه وخسره. طبعا مش تكتيك مدربين عندهم اكثر من راس مش هو يجي معه، لكن اداء كويس، وهذا الحصان اللي قلت لك انه يكسب كسب. الله يبارك لهم وان شاء الله انه حصان زين. مبروك ابو سلطان مولع ماشي نعم الرجال. اقول انا باشتكيكم على فكره، مدير القناه رئيس القناه منهم؟ انت خلاص يا جماعه نقول لا اشتكي. كيف تقول؟ لا بقول فيه محاباه مع مع ناصر. يلا ما عليه، سعود يمون، واللي سووه اليوم الصراحه ما اعرف شو اقول. الحمد لله رب العالمين. وما رميت ولكن الله رمى. شوف منا والله من علينا بافضال كثيره وخير كثير، ونحمد الله ونشكر. ولا تفكرين انك انت الوحيد اللي تشتغل، انت تشتغل والناس يشتغلون، لكن هذا فضل الله يؤتيه من يشاء. صح، بس شغل عن شغل بعد يفرق. بقول لك والله يا في ناس شغل عن شغل يفرق. اليوم اخو مباري احس انا استهانوا فيه. لا ما استهانوا فيه، هو اساسا كان الحصان اللي عنده اكبر كميه ترشيحات. اول حصان جدير على المسافه ذي، وحصان علو كعبه عالي، يعني ركض مركاض واحد اخفق فيه وبعدين رجع ركض رجع المستوى. في اليوم انا اتوقع انه الحصان ممتاز، والخيال نواف ابدع عليه. يعني شاطر نواف، يعني حصان بطل، ما فرق معاه وزن مو وزن، الله يستر عليه ما شاء الله. ما شاء الله عليه، يعني حصان بطل ما تقدر تقول عنه اي شيء. تدارك الاشياء اللي حصلت في السبق اللي تاخر فيه وجاء خامس او رابع. هو حصان يبغاك تحركه من بدري، حصان ما شاء الله عليه يبغاك تحركه من بدري، يعني لازم بدال ما تحركه ما عنده السبرنت او التيرن فوت العالي، هذا يبغى من 600 من 800 تحركه ويجي. الحمد لله يا رب لك الحمد، مع انه كان مركز اخر واحد ما شاء الله، ويجي يفتوح ما شاء الله عليه وكسب الشوط، الله يستر عليه. اليوم يوم الاحمر ما نشوف الا اللون الاحمر. الله يجعلها دائما ان شاء الله، ويستاهل عمنا ومعزبنا واميرنا فيصل بن خالد، يستاهل لانه يحب الخيل وهذه هوايته المفضله، ويعشق الخيل الى درجه اعلى درجه، يعني الى اقل التفاصيل اللي عارفها عن الخيل. رجل يعشق، هذه عشقته، وانا يعني سعيد جدا بالنتائج هذه، لانها ان شاء الله تبعث في نفسه السرور والسعاده. ينطلق إلى المركز الأول، سيطرة حمراء، قوة حمراء، حضور أحمر، فاخر من الآخر هنا أخو مباري يضيف الفوز الخامس. ألف مبروك للأحمر. أبي أسمعك شيء وأبيك تعطيني رد عليه أو تفسير. اوكي. ظالم أو مظلوم، قاسي أو منصف، مو كل شيء أقدر أقوله الحين، مو كل شيء ينقاس براي، مو كل شيء ينقاس بكلام، ولا كل شيء بنصدقه بدون نقاش ورد وسؤال وجواب. في النهاية إنك تكون صاحب قرار شيء، وإنك تحتمي برأي الجماعة شيء. في النهايات ليست إلا بدايات، ولكل سباق بداية أخرى عند أهل الخيل.